السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل حبايب قلبي ازيكم عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. ده يا حبايب قلبي بذر الكتان، وصفة جميلة جدا جدا للشعر. اولا بتزيل القشرة من الشعر والدهون اللي في فروة الراس، وبتحطيه كده زي كريم كده على شعرك، بيطول الشعر وبيشيل القشر من الشعر، وبنعم بصيلات الشعر، وبيخلي فروة راسك دي يعني ناعمة زي الحرير. وفي فيتامين ه، ده طبعا كلنا محتاجين الفيتامين ده بامانه. بذر الكتان ده مفيد جدا جدا، وتعالوا نشوف هنعمله ازاي. بصي يا حبايب قلبي، دلوقتي انا جبت كوبايه ميه وحطيت عليها معلقتين كبار من معالق الاكل دي، معلقتين كبار حطيتهم على بذر الكتان، ودلوقتي هما بيغلوا على البوتاجاز اهو. هيخلص. اولا فيتامين ه جميل جدا اصلا لفروه الراس ولبصيلات الشعر. لما بتعمليه بيبقى عامل زي الجل كده، بتدهني فروه راسك جامد قوي وبتدعكيها جامد قوي جدا، ماشي، عشان طبعا بتستفيد من الفيتامينات اللي هو في بذر الكتان. دلوقتي يا حبايب قلبي انا هسيبه يغلي شويه، وبعد كده هصفيه وهرجع لكم تاني عشان اوريكم شكله عامل ازاي. بصوا يا حبايب قلبي، انا دلوقتي بصفيه اهو، تمام كده. بصوا يا حبايب قلبي عامل ازاي، بصوا تقيل تقيل خالص. عارفين جيل الصبار؟ هو بيبقى زيه بالظبط، بيبقى تقيل كده زي جيل الصبار. بصوا يا حبايب قلبي ده شكله بعد ما اتصفى. بصوا بقى عامل ازاي، يعني بصي الشكل عامل ازاي، بصي بيبقى، بصي عامل ازاي مطاطي ازاي. ده بقى بعد ما بتصفى كده بتسيبيه لما يبرد وتحطيه في التلاجة. مدة الصلاحية بتاعته بتقعد اسبوع. انتي في الاسبوع ده لو حسيتي ان ريحته اتغيرت ارمي واعملي حاجة جديدة غيره. تمام يا حبايبي؟ طبعا دون وده يا حبايب قلبي تقدري كل يوم تحطي منه في فروه راسك، يعني تدلكي جامد قوي فروه راسك، ماشي يا حبايبي. بيقوي بصيلات الشعر. حتى يا جماعه الشعر التالف بيبقى كويس، ومفيش مكان، في مكان مثلا ما فيهوش شعر بقى بينبت، وبتبقى بيبقى جميل جدا. جربوه ان شاء الله هتدعولي. دلوقتي احنا هنحطه في التلاجة بعد ما يبرد، ماشي. وما تحطيش اي حاجه منه خالص على شعرك وهو سخن، لازم يكون بارد وساقع كده. وان شاء الله النتيجه هتبقى هايله ان شاء الله. وما تنسونيش بقى في اللايك والاشتراك للقناه. اشوفكم على خير يا حبايب قلبي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.